السلام عليكم متابعين مركز أبو نواس في برنامج نجم يجاوب. السؤال الأول: من هو قدوتك في كرة القدم؟ ليو ميسي. السؤال اللي بعده: قداش ليك تتدرب في وقت دراسة ولا في الصيف بس؟ نتدرب في وقت الدراسة والصيف، في وقت نتدرب فيه، وقت يعني نقرا فيه. السؤال اللي بعده: لما يدخلك المدرب شنو أكتر شيء تخاف منه؟ عادي نلعب ونخاف نتوتر بس شوية، لكن متوترش أنا. السؤال اللي بعده: أفضل مباراة لعبتها ضد مني؟ كلهم مباريات مليحة. السؤال اللي بعده: هل أنت محافظ على صلاتي وشن تنصح اللي ما يصليش؟ أنا نعم محافظ على صلاتي، وننصح اللي ما يصليش يرجع للصلاة. السؤال اللي بعده: شن أفضل مباراة لعبتها؟ كلهم مباريات مليحة. لو كنت في جيل الثمانينات، أكتر لاعب تحبه وأي منتخب تلعب؟ مارادونا، ونلعب في الأرجنتين. السؤال اللي بعده: من أي مدينة أنت وكم تبعد على العاصمة طرابلس؟ تبعد 120، 170 كيلو وساعتين تقريبا، ساعتين ونص تقريبا. السؤال اللي بعده: ما هي هوايتك المفضلة بعد كرة القدم؟ ركوب الخيل. السؤال اللي بعده: من أحسن واحد صاحبك في النادي؟ كلهم أصحابي. في أي مركز تحب تلعب؟ في مركز جناح نلعب فيه. استنونا في فقرة سؤال النجم، اللاعب يجيب. ديما أبو نواس.